اليوم درنا الرفيسه، وخليكم مع الفيديو ان شاء الله بالطريقة ديالي ان شاء الله، ويعجبكم الفيديو ان شاء الله. بالنسبة للمقادير، عندنا الدجاجة. بالنسبة لي انا درت 4 البصلات، وكل واحد داكشي اللي يدير داكشي اللي بغا. هنا 9 الثومه، هزينا ديك الثومه كنحكو فيها وغنديروها ان شاء الله. هنا درنا فوق البوطه يتشحر وزدنا الملحة، درنا الزيت البلدية، الزيت الرومية. بالنسبة للعطريه درنا قرقوم عواد ودرنا سكنجبير، درنا نص عشق ديال البزار، درنا تماك درنا مساخن. تماك درنا العدس، تماك ضفنا الفول وضفنا الماء، درنا الحلبة. هنا بنديرو العجينة ديال المسمن، درنا الفينو ودرنا الفورص ودرنا خميره ديال الحلوة ودرنا شوية ديال، وكنعجنو بالماء دافي، كنعجنو بالماء دافي تنجمعو اللي غنديرو الملح ان شاء الله، نخلطو الملحة وصافي. هي هذيك. فاش درنا هنا المسمن دهناه بشوية ديال الزيت ونخليه واحد شوية يرتاح واحد شوية ان شاء الله. بعد ما ارتاحت لينا المسمن ديك سميتو ديال المسمن، كنقطعو فيه كنقطعو شوية وكنحطو كنديرو يدينا شوية ديال الزيت وكنقطعو كريصات صغيورات. بعد ما طاب الدجاج، بعد ما طابت الرفيسه درناها ودرنا عليها سميتو الدجاجة ودرنا ليها البلول، وهذه هي رفيستنا ان شاء الله بحول الله. نتمنى تعجبكم.